سوده بوجه عفتك ما محسبلها، حسبال الفراق المشكلة يحل. ردت قلبي لغيرك يحل لو لحظات. كل حكاية من رفض يقبلها. الله. ايش قد حبتني ناس وقدمت ارواح. ولا كان سمعها ولا استقبلها. الله. كل ما احاول احكي وياه تالي الليل على الحب الجديد الفكرة يهملها. يهملها. وجبرته. وقال احب، لكن احب بشروط. زين. وقلت له اسمع شروطك تعجب اقبلها. الله. قال اول شرط عيونه مثل هواي، لا باكي على غير ولا مكحل. الله الله. قال اول شرط عيونه مثل هواي، هواي لا باكي على غيري ولا مكحلها، ولا لمسه جفوف بشعره على الوجنات. الله الله. وشفافه قبل ما حد مقبلها. الله. لا عض اصبع ولا طاح دمعه بيوم، ولا دنق ندم والعرقه نزلها. الله. عزة نفسه عزة ملك وابن شيوخ، ومن ننفرد به العزة يخذلها. الله. كون يدوف روحه بروحي من مشتاق. ويسوي الاشياء الما محسبلها. الله. قبل لا اصيح اخ تموت نص عضاه. يا سلام. يوقف لي بالضيج العوجه يعدلها. من نجبل عليه ما اريده يقرا عيوني، من نقلة جدام الوجع يندلها. الله. هذا الشروط اذا موجودة بي انسان. انا خادم احبه واروح ادللها. قلت له اعذرني قلبي شروطك اعجاز اعتذاراي تحب لازم تبدلها.